ايا بابا، واش راك دير؟ يا حوجي، راني نسمع في ضربه في وسط الليالي مظلمه. اي 12 بابا، ديك تحكمك la tension، روح ترقد، شبيكي؟ يا لا حوجي، انا ما عنديش انا la tension، انا عندي les sentiments حوجي. انا كي نسمع غير بنانا ولا غير قلبي يتفيد. لا حوجي، لا، اسمع اسمع إيه. ضربة مع إبراهيم إربن من الحد الأربعة من 12 ل2 تاع الصباح على جيل FM. إيه، واش راح ديري؟ واش راح ديري؟ هذه هي. وانت واش كنتي حابه؟ انا ما نكذبش عليك، قال لي نديرك deuxième femme. ومن بعد انا كي حكيت لي يما قالت لي لا لا، قالت لي ما كان لا ديري deuxième femme، خاطش تعيشي عيشه المرار. Par rapport الحكاية اللي حكيتيها، donc c'est vrai، عندها الحق par rapport الانسان هذا اللي خيرتي هذه كاع حبيتي deuxième femme. زيد لو كان نقول لك حاجة خويا. قلت له يا ودي، انا بان لي مكتوب، ودوكا ان شاء الله راني قريب نتزوج ان شاء الله في الصيف. قال لي كي تكوني خارجه من داركم عروسه، قال لي نخطفك ونهرب. في ميزك تدخل لك في راسك، وين ديري؟ قال لي نخطفك معناتها. شو قال لي ما زلت نحبك، وكاتب حرفه هكا في حرفي انا، شغل كيما نقولوا احنا في ذاته. مانيش فاهمه شاو يحوس كامل. والله العظيم غير حيرتيني ها. لا، ما انا راني حايره، على بالك راني غير نعيط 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 باش غير نحكي لك. وهذه كاع قلتي له معليش deuxième femme؟ شو الضرب الاول، ما نكذبش عليك، قلت له OK deuxième femme، انا عن بالي ما عندوش طفل. دوكا زاد بان طفل. اه، بعد كي عنده طفل ما كاش كيفاه. انا خايف من على 5 دقائق كي تحكي، من بعد تقولي لي من بعد décidé ت نكون troisième femme. ايه، normal هي. والله العظيم غير حيرتيني يا، والله ما فهمتش. ربي يكثر بحالك على كل حال. والله وزيد لو كان نقول لك هذه تنخلع على بالي. زيدي. قال لي اذا حبيتي تعرفي باللي انا شغل انا صح مافيا منا، قال لي دخلي اليوتيوب. قال لي كتبي شغل كاين احنا عندنا. ايه، بصح ما تقوليناش واش نكتبوا تاني باش ما نديروش الاشهار للناس. اه OK، هذيك العفسة زعما باش هو مجرم منا. قلت له OK، قلت له انا نشوف، وصح كي شفت الفيديو تاعو عرفتو باللي هو. وفي الفيديو واش يدير؟ إيه، شغل هكا خيانة كيما نقولوا حنا في 2015 وراو باللي كاين خيانه، شغل دخلوا سرقوا منا. ايه، زعما شغل مراد على الندار. شغل يكاسيو الديور ومنا. اه، ما دوكا كي عرف شغل كي عرفني تما انت خلعك. حبني نرد شغل نكون معاه، شغل قطع هذيك العقليه. وهو في بالو كي قال لك روحي شوفي وتعرفي بلي انا مافيا، يعني داير في بالو بلي انت تزيد محبتك ليك ليه؟ انا ما كذبش عليك، انا نحب واحد واعر ما يسرقش، باش تفهموا. معليش يجريسي يديرهم كاع بصح ما يسرقش، المهم هذه هي. لا لا، ما يجريسيش، لا لا، شغل. اي والله انا لحقنا لها، انا لحقنا لها. منا ناس يقولوا لنا انا نحوس على واحد وليد فاميليا، واحد عاقل، واحد مدين، داير l'avenir، ما على باليش. انت خويا. انت خويا. علاه؟ خويا. خويا. انا نديه عاقل، اه نديه عاقل. وانني عارفه روحي بلي انا نحب واحد واعر، ما نتفاهموش. عاودي لي هذه، parce que الفلسفة هذه درتي لي arrêt cardiaque في راسي. ايه. قلت لك انا ندي واحد عاقل، صح؟ صح. فانا في عقليتي ما نتفاهمش، لازم واحد واعر لازم. ما فهمناش، تسمى عباكي تلفتيها لي هذه. هو شوف هو فهميني معليش، انا هنا دوك نسيو نفهموك معليش باش ما نغلطوش في حقك. واش تمعني بانسان واعر؟ تسمى كيفاه؟ معناتها رجوله هكا، معناتها انا كي نكون نمشي معاه في الطريق. والرجوله في السرقة وفي لا لا، مانيش نقول لك يسرق، مانيش نقول لك يسرق. انا دوكا كي نكون نمشي وحدي نخاف ناس تتبلاني، نخاف. خلاص، ما تزوجي مع بويكا، تزوجي مع بويكا وتهناي، تزوجي مع بويكا. شكون هذا بويكا؟ بويكا تاع film d'action، تاع اللي يتضارب في الحباس، واتشا قش قش قش، وتهناي. ما فهمتش انا هذه العقلية تاع الاشرار اللي تحبيها هذه. الغالب حنا هكا، حنا هذه الانصاف. انا صاجا وخطبوني عاقلين ومنا liquidé liquidé liquidé. العاقلين ما يخرجوش عليك، ما درنا والو. وكيفاش وانت الواعر كيفاش تشوفيه اللي يعجبك؟ انا ما نكذبش عليك، هو يقول لي ولي معايا ولي معايا وراح ندير هدا ومن قلت له واش من هدا اللي ديرها؟ قال لي يا ودي كي تموت يما نطلقها يا ودي. قلت له نعل بليس. قلت له لا لا، عندك طفل ما كاش كيفه. قال لك عاودي لي، قال لك كي تموت يما نطلق مرتي. ما عندها كي دوكا يماه هي اللي جابتها له، فهمت؟ الله يحفظ ويسترنا، تسمى ويسنى الموت تاع يماه. واش كي تحكي لنا على بالك راح ناكل الميكرو، راح ناكل. لا غالب يا خويا اربل، هذه هي الصح. واش من لا غالب؟ كنتي شتي انسان يتمنى الموت ليماه عليه الشيطان. اسمح لي، انا شديته من يدو، هبطته l'hôpital وقلت له طلب منها السماح وقول لها يما كي تموتي المراة اللي جبتيها لي تكون هكا فوق راسك. لا لا، الله يبارك، لا لا، خيرتي انسان bien تاع يسنى يماه تموت. تسمى انت ماشي غير يسناك تموتي، انت mal، تسمى غدوه تبان له من جهة واحدة اخرى يسناك ماشي غير تموتي. لا لا، انا شوف، انا الحمد لله نامن بربي سبحانه، واللي فيها الخير ربي يجيبها. mais انا نحيته من طريقي، هو ما حبش ينحيني. والحل؟ ما باليش، انا نخرج يقولوا له خرجت، جاو خطبوني غير كيما عيطوا له قالوا له يا ودي جاو خطبوها. ما فهمت والله ما فهمت. انت واش راكي حابة؟ انا راني حابة تعطيني نصيحة انت. وانت ما خصكش نصيحة، انت لازم نعيط لبير انت ماشي. انت لازم نرفع عليك قضية انت ماشي. فعلا يا خويا، فعلا فعلا. كيف هادي؟ واش من نصيحة على الشيطان؟ صح معليش نحلوا ضحكه واعرة من هي ضحكه تاع راهي تستشفى، عنده الحق. صح عندها الحق. عاودوا نولوا الهضرة تاع قلت لي نحب واحد واعر ما نحبش واحد عاقل. زعما نقولوا زعما او جا خطبك انسان، كيفاش تعرفيه بلي واعر؟ في عينيه. كيف par exemple عينيه نايمين مبلقين بيكزينو كزينو، فاهمينه؟ لا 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 لا، كي نشوف فيه نقول له c'est bon، معناتها انت وحياتي. ولا عنده فتلة الزين؟ هو عاود. كيفاش تعرفي بلي واعر à part عينيه؟ لا، انا ما نحبش العنف، قلت لك معناتها واعر، كيما نقولوا حنا. علاش تطلقي قنينه هكذا على الوحدة وربع؟ والله ما قنينه واعرة. علاش تطلقي قنينه؟ كي طلقتي قنينه لاكوست، كي طلقتي قنينه لاكوست. الواعر par exemple كيفاش تعرفي واعر؟ في اللبسه par exemple، اللبسه واش تحبي يلبس؟ par exemple تحبي تلبسي سروال ولا لاكوست ولا لاريني ولا كيفاه؟ لا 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 لا، انا يلبس لباس شغل طبيعي عادي. طبيعي تسمى يلبس شجرة تاع الطبيعة. لا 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 يا خويا اربل. إيه كيف طبيعي؟ السلام عليكم يا les hommes، ما عندكش قمجه طبيعية يا خو؟ كاين بدون دسم. كيف اللباس طبيعي؟ فهميني. Normal يلبس شغل normal هكا لاكوست complet. تسمى انت normal تاعك لاكوست. شغل سردوك فوق شعره، لا لا. تسمى لاكوست فيها. ولا لا، شوف لاكوست نواضر من الاخر. كيفاش نواضر؟ ما فهمتش. نواضر شغل reposantes ولا كيفاه؟ ما فهمتش. لا لا، نواضر ruban. انا كل لبسه نضرب ruban، شو لازم يضرب ruban كيما انا. تسمى والله العظيم صح معليش، هذه فريناها ruban l'araignée. هذه كي قلتي لي لباس طبيعي رحتي l'araignée، تسمى انت تبعتي تسمى ال crocodile عايش في الطبيعة. قلت لي فهمتك دوك صح. زيدي وشنو تانيت؟ وانا ما نكذبش عليك، حبيته يخرج من حياتي، الله ما قدرت. دوكا لازم يخرج من حياتك. والله déjà اليوم تلاقيت به، عباك واش قال لي؟ واش قال لك؟ قال لي انتيا، وبدا يبكي ومنا وبدا، قلت له روح بعدنا. ايه صح، قلبه محنين. ايه صح. شوف شنو قلبه حنين، انا عمري ما شفت واحد يتمنى الموت ليما. قال لي استنى تموت يما. قال لك استنى تموتي. الله اكبر يا واش انا نسمعوا. انا نقول لهم les jeunes تاعنا دوكا ان شاء الله راهم يسمعوا فيا، نقول لهم اذا يماتكم شافت لكم امراة وما تفاهمتوش معاها، كملوا في خيركم حتى تموت مرات تاعكم من الاخر هكا. الله يحفظ ويسترنا. واش حبيتيني نقول لك؟ هو انت parmi les appels les plus bizarres اللي عرفتهم في هذه الحصة، على بالك. لا مليحة ولا مش مليحة؟ لا لا مليحة، الصراحة تاعك عجبتني. انا نحب انسان صريح، ما نكذبش عليك. انا كي صرحتيني بصح شنو كملي لي في الصراحة تاعك، زيدي. واعر واعر كيفاه؟ واعر شوف خويا، ضرب الاول كان هكا غير يشوفوه la police يرفدوه، mais دوكا شغل كيعرفني يستعقل شوية، ما راهش يدير دوك الحسايب، فهمتني؟ يا ودي ما كانش اللي يتبدل. شوفي كي يكون انسان مليح يقعد حياته كاع مليح، même يجوه امور ويجوه les chocs، ما يقدرش يكون mauvais. واحد كي يكون mauvais. والله يا خويا اربل، والله العلي العظيم اليامات الاولى كانوا يحكموني غاشي كبار، يقولوا لي خطك منه خطك منه خطك منه، ما شغل هكا عادي، كنت ندير في بالي نكذبوا. وانتي au fond au fond؟ وانا au fond. وانتي au fond au fond؟ واش راكي حابة au fond au fond؟ انا والله ما خلعت. نحي الكتمان باش نسمعك. Au fond au fond، انت واش راكي حابة au fond au fond؟ انا واش راني حابة؟ انا حابة au fond au fond. وكيفش وكيفش؟ لا تلفتيها لي، واش حبيتيني نقول لك؟ هذه انا علاش عيطت لك باش نتلفها لك؟ اللي دازوا معاك ما تلفوها لكش، انا لازم نتلفها. لا تلفتيها لي ونستعرب بك على كل حال، والله غير نستعرب بك. مرحبا بك مرحبا بك مرحبا بك. الله يسلمك. مرحبا بك. خلاص فيهم ان شاء الله، يعطيك الصحة. وعليها normalement نجوز لك اغنية تاع تورينو ميلانو، بصح ما عندناش، dommage. معليش ديروا لي غنية هكا تكون شابه وتكون ليا spéciale ماشي للغاشي. ليك spéciale ما شكيتش، بصح انا نشوفوا لك حاجة يعني تردي يعني. والله العظيم غير تلفت. واش حبيتوني نقول لكم؟ راكم سمعتوا واش حدير، تهضر تقولي ماشي مليح، تسكت تخبيها في قلبك وخلاص، نخبيها au fond au fond وخلاص. Red cups and sweaty bodies everywhere, hands in the air like we don't care, 'cause we came to have so much fun now. Got somebody here might be the one now. If you're not ready to go home, can I get a hell no? اسمع غير في ضربة اللي تسمعوا هاد الغناء، غير في ضربة. So we like to party, dancing you and me, doing whatever. كي سمعت الأغنية n'imaginer هذه كانت عيطنا دوك مع هذاك حبيبنا يلعبوا بلا ماغين بهاد الأغنية. يا مامي وكيف شي. And we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop. And we won't stop. We run things, things don't run we. Don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. Ooh, ooh, ooh. Yeah. To my homegirls just tryna live it up, shaking it like they can't get enough. Remember only God can judge us. Forget the haters, 'cause somebody loves ya. Memories made till the night's through, surrounded by the ones who love you. We all so turned up here, getting turned up, yeah. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing you and me, doing whatever we want. This is our house, this is our rules, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We ooh, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run we. Don't take nothing from nobody, yeah. It's our party, we can do what we want to. It's our house, we can love what we want Can't you to. see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? It's our song, we can sing if we want to. It's my mouth, I can say what I want We to. run things, things don't run we. 'Cause we can't stop. Amazing talent. ضربة مع إبراهيم إربان على جيل FM. من الحد الأربعاء من 12 ل 2 تاع الصباح على جيل FM. جيل FM.